يمكن من أكتر المواضيع الشائكة اللي ارتبطت بالعهد الملكي هي قضية الأسلحة الفاسدة، واللي اتقال وقتها إن الملك وحشيته عملوا منها ثروة طائلة وما همهمش جنودنا اللي ماتوا في الميدان وجيشنا اللي لقى أول هزيمة في أول معركة يخوضها في القرن العشرين. يا ترى إيه حقيقة الكلام ده؟ وإيه كان أصله؟ ومين اللي كان السبب في انتشاره؟ خلونا نناقش ده بشيء من التفصيل النهارده. بس الاول لو بتشوفنا عن طريق فيسبوك او يوتيوب تابع قناتنا وفعل التنبيهات علشان تبقى معنا دايما. انا طارق الشافعي وانت دلوقتي في ضيافة قناة وقال الراوي. في 7 أكتوبر عام 1944 أطلق رئيس الوزراء المصري مصطفى النحاس من اسكندرية مبادرته لتأسيس جامعة الدول العربية من خلال بروتوكول وقعه كرئيس وزراء مع وفود بلاد سوريا ولبنان والعراق وشرق الأردن حاليا، بغرض تأسيس كيان يضم كل الدول العربية المستقلة ويوحد ما بينها ويخليها ايد واحدة قصاد دول الاستعمار، واللي كانت في الوقت ده نجحت بالفعل في تغيير خريطة الشرق الأوسط وزرع كيان دخيل في قلب الدول العربية. بعد إقالة حكومة النحاس في نفس الشهر أو يمكن في نفس اليوم، تزعم الملك فاروق مباحثات الجامعة العربية واللي تم إعلان قيامها في مارس عام 45 بين 6 دول مستقلة في الوقت ده: مصر والسعودية وسوريا ولبنان والعراق وفلسطين وشرق الأردن. ورغم أنه عمليا ما حققش الكيان ده أي خطوات فعلية على أرض الواقع، لكن الملك فاروق لقي في التحالف ده فرصة أن هو يفرض زعامته على الصعيد العربي، وده اللي خلاه في مايو عام 46 يدعو لإقامة أول قمة عربية في أنشاص بغرض دعم الشعب الفلسطيني في مواجهة العصابات الصهيونية اللي كانت بتنتزع في الوقت ده مزيد من الأراضي بالقوة العسكرية وتحت حماية الحكومة البريطانية اللي أعلنت انتدابها على أرض فلسطين. وحضر القمة دي من الدول العربية الأمير سعود بن عبد العزيز واللي كان ولي عهد السعودية وقتها، والملك عبد الله بن الحسين ملك شرق الأردن، والأمير عبد الإله بن علي ولي عهد العراق، والأمير سيف الإسلام حميد الدين ممثل حكومة اليمن، والرئيس بشار الخوري أول رئيس جمهورية لبنان، والرئيس شكري القواتلي رئيس الجمهورية السورية. وعلى ضوء قرارات القمة دي تم الاتفاق على تكوين الجيش العربي المشترك الموحد اللي حارب بالفعل في فلسطين بعد كده لما صدرت قرارات الأمم المتحدة بتقسيم أراضي فلسطين وإنهاء الانتداب البريطاني. انعقد البرلمان المصري وتقرر توجيه دعم مالي ولوجستي لحكومة فلسطين بغرض ان هم يكونوا قوات ويحرروا بلدهم، لكن الرغبة الملكية وقتها تلاقت مع حكومات العراق والأردن وسوريا انها تبعت الجيش العربي تحت قيادة موحدة يدخل فلسطين ويحررها من سيطرة اليهود. وبموجب قرارات الأمم المتحدة كانت القوات البريطانية بتدخل من فلسطين وتحل محلها قوات الهجناء اليهودية. اتفقت الجيوش العربية انها تستنى لغاية خروج آخر عسكري بريطاني وتدخل هي من 3 نواحي تطوق العصابات دي وتحرر أرض فلسطين. طبعا كان بيراقب الموقف عن بعد حكومات بريطانيا وفرنسا وأمريكا. هي عارفة طبعا ان الجيوش العربية دي لا معاها سلاح ولا تدريب كفاية ومش مستعدة للحرب، يمكن للسبب ده ما حصلش أي تدخل منهم واكتفوا بالمراقبة عن بعد. ورغم الإمكانيات المحدودة حققت الجيوش العربية انتصارات في أول 3 أسابيع من الحرب ووصلت بالفعل لأماكن عديدة جوه فلسطين، لكن مجلس الأمن أصدر قراره بالهدنة في يوليو عام 48. والغريبة ان الدول العربية اللي شاركت في الحرب وافقت بالإجماع على القرار ده رغم انتصاراتهم وتوغلهم جوه أرض فلسطين. لما بعتت الأمم المتحدة بعثة للتوفيق بين العرب واليهود، قبل العرب بالجلوس على طاولة المفاوضات في الوقت اللي وصل فيه مزيد من الدعم لليهود، وده اللي علّى من كفتهم قصاد العرب بعد كده. وبالرغم من قرارات الهدنة الأولى والثانية هاجم اليهود الجيوش العربية خلال الهدنة دي أكتر من مرة، ده غير إن هم اغتالوا المبعوث الأممي اللي كان جاي يوفق بين الطرفين في جريمة مكتملة الأركان. حصرت قواتهم الجيوش العربية في الفلوجة وحققت تقدم عليهم في أماكن تانية كتير. انتهى الأمر إلى احتلالهم مساحات أكتر بكتير من المساحات اللي قال عليها قرار التقسيم.
لغاية ما تم إعلان قرار وقف إطلاق النار والهدنة الدائمة بين العرب واليهود في 24 فبراير عام 49، القرار اللي وقع عليه من الجانب المصري إبراهيم باشا عبد الهادي واللي كان رئيس وزراء في الوقت ده، وعليه تم التأكيد على قرار تقسيم فلسطين اللي تم إعلانه قبلها بسنة تقريبا. وطبعا اكتفى الملك فاروق بإعلانه رفض قرار التقسيم وعدم الاعتراف بإسرائيل كدولة أو إقامة أي علاقات معاها من أي نوع، بعد ما كان أعلن من جامع قيسون بعد صلاة العصر في وقت سابق إن هو هيصلي صلاة النصر مع القادة العرب في المسجد الأقصى. أما الجيش اللي رجع من الفلوجة فرجعوا معاه حكايات كتير عن تورط الملك وحشيته في قضية استيراد أسلحة فاسدة لزوم الحرب، واللي لقوا فيها حجة كويسة إن هم يعلقوا عليها الهزيمة. وهنا بقى عايزين نتكلم شوية. لما اتخذت الحكومات العربية قرار دخول الحرب، اجتمع الملك فاروق مع رئيس ديوانه إبراهيم باشا عبد الهادي ورئيس الوزراء وقتها محمود فهمي النقراشي ووزير الحربية محمد حيدر باشا علشان يشوفوا ايه اللي ناقص الجيش لزوم الحرب. لقوا ان هو ناقصه حاجات كتير جدا، يعني مثلا كان محتاج سلاح كامل غير اللي موجود فيه في الوقت ده. الجيش المصري كان غير الجيش المصري اللي بناه محمد علي باشا وخاض بيه حروب كتير ومعارك في الحجاز والسودان والشام والأناضول والمورا واليونان وكريت. الجيش ده انتهى مع دخول الاحتلال البريطاني للبلاد عام 1882 وأنشأوا جيش تاني مروض زي ما بيقولوا، قليل العدد والعتاد والعدة، خالي من أي تسليح أو معدات حديثة. وبعد معاهدة 1936 تم إعادة الاهتمام بالجيش مرة تانية وتسليحه، لكن برضه كان الكلام ده في حدود ضيقة جدا. رفض الإنجليز إن هم يملكوه أسلحة كتير زي الدبابات ومدافع الميدان طويلة المدى وأجهزة الاتصالات الحديثة، لأن هم كانوا خايفين لحسن نستخدم الحاجات دي ضدهم في منطقة القناة، وده اللي خلى الجيش في الوقت ده ما يقدرش يقوم بواجباته بشكل كامل. وفي عام 1948 صدر قرار من الأمم المتحدة بمنع بيع السلاح رسميا للجهات المتحاربة. طبعا القرار ده مشي على الحكومات العربية بس، اليهود كان بيجي لها السلاح عادي ومن أماكن كتير. المهم الجيش بتاعنا كان محتاج دبابات علشان يقدر يقتحم المواقع اللي سيطر عليها اليهود ومتمركزين فيها، كمان محتاج مدافع ميدان متعددة المدى، كمان محتاج قنابل يدوية، محتاج بنادق ورشاشات، محتاج أجهزة اتصالات متطورة، محتاج خطط وقيادة خبيرة. الجيش في الوقت ده ما كانش له احتكاك بمعارك كتير، الخطط العسكرية دي خبرة وممارسة واحتكاك بالمقام الأول. اليهود كان لهم خبرة أكتر من الناحية العسكرية من خلال مشاركة قادتهم في الفيلق اليهودي اللي شارك في الحرب العالمية الأولى والثانية إلى جانب قوات الحلفاء، ودي كانت نقطة مهمة جدا منحتهم التفوق على الجيوش العربية كلها. وفي ضوء قرار حظر بيع السلاح اضطر الملك فاروق ان هو يعتمد على عديد من سماسرة السلاح من جنسيات مختلفة. المحليين منهم ابتدوا ان هم يجمعوا اسلحة من مخلفات الحرب العالمية الثانية ويشوفوا الصالح منها ويبعتوه للجيش يحارب بيه. منها مثلا ذخيرة مدافع 20 رطل ثبت انها غير صالحة للقتال، انفجرت قبل اطلاقها وتسببت في استشهاد جنديين من الجيش المصري واصابة 8. ده غير دبابات سبق واستخدمها الجيش البريطاني في معسكراتهم في قناة السويس، لما جم ماشيين نسفوا فوهات المدافع بتاعتها وباعوها خردة في مزاد علني، وبالتالي بقى اطلاقها مداه بيختلف حسب الطول اللي باقي من الفوهة. انت متخيل الوضع شكله ايه؟ وطبعا ادى استخدام المدافع دي في ميدان المعركة الى سقوط بعض الضحايا من عندنا، وده اللي خلى الدبابة نفسها ما بقتش سلاح فعال في ايدك. في الوقت اللي كان فيه اليهود بيحاربوا ومعاهم احدث الدبابات الى جانب جهاز مخابرات عالي جمع معلومات كتير عن الجيوش العربية لا سيما في وقت الهدنة، وده اللي منحه التفوق عليهم. كمان استخدم الجيش المصري قنابل يدوية ايطالية الصنع غير مطابقة للمواصفات، وردها أحد سماسرة السلاح الأوروبيين وسببت ضرر كتير للقوات في أرض المعركة. كمان من أهم أسباب هزيمة الجيوش العربية في حرب عام 48 إن رفضهم لقرار التقسيم خلاهم ما يدخلوش الأراضي اللي كانت مخصصة للعرب في فلسطين واللي تمركز اليهود في أجزاء عديدة منها، فبقت فلسطين كلها بالنسبة لهم ميدان قتال، في حين إنها كانت لليهود قواعد انطلاق. لو كان العرب هم اللي سبقوا وتمركزوا في الأراضي دي يمكن كانت النتيجة اتغيرت شوية،
كمان القيادة المركزية للجيش المصري اللي كانت وقتها في القاهرة، حيدر باشا وزير الحربية وقائد عام الجيش المصري، كان عامل غرفة عمليات بيستقبل الموقف من الجبهة ويصدر لهم الأوامر من مكانه وهو قاعد، وده بيخليه مش متخيل الموقف بشكل كامل. كتير من الأوامر بتاعته ما كانتش في محلها أو ما كانتش في الوقت المناسب، وده خلق نوع من الفوضى في جبهة القتال بشكل غير محسوب. يعني نستخلص من كده انه الضرر الاكبر اللي وقع على الجيش المصري انه خاض الحرب نفسها بلا استعداد، بلا خطط، بلا تكتيك، بلا سلاح مناسب، بلا خبرات، بلا جهاز مخابرات او حتى معلومات. ده غير بقى خيانة بعض الاطراف في الجيش العربي، الامر اللي ما بنحبش نتكلم فيه بشكل موسع. كل الاسباب دي مجتمعة كانت هي سبب الهزيمة، مش الاسلحة الفاسدة، الموضوع اللي تم استغلاله لاحقا من اعلام ثورة يوليو وحمله مسؤولية الهزيمة بشكل كامل، لكن بالفعل ثبت بالدليل القاطع من خلال تحقيق اكتر من جهة، النيابة العامة وديوان المحاسبات، ده غير شهادات جنود وضباط في الجيش المصري، ان الاسلحة الفاسدة ايوه تم توريدها وحقق السماسرة من وراها مكاسب كتير، لكن ما كانش لها الاثر الاكبر او السبب الاكبر في الهزيمة زي ما اتقال بعد كده. أثار موضوع الأسلحة الفاسدة في سلسلة مقالات كبيرة عام 1950 الصحفي والكاتب إحسان عبد القدوس على صفحات جريدة روزا اليوسف، استنادا على الروايات اللي سمعها من ضباط الفلوجة، وده اللي أثار عدد كتير من المصريين وقتها ضد الملك والحكومة. كمان من الأمور المشينة لحكومة الوفد بتاعة عام 1950 إنه لما صار الرأي العام بسبب قضية الأسلحة الفاسدة، بدأت النيابة العامة تحقق في القضية، ولما استدعت بعض أفراد من حاشية الملك للشهادة، تدخل مصطفى النحاس وكتير من الوزراء للضغط على سيادة النائب العام إن هو يقفل باب التحقيق في القضية دي، طبعا بإعاز من الديوان الملكي، واللي ما كانش بيحب إن هو يظهر في الصورة لأن المتهمين من الحاشية أساسا. كمان أمر النحاس باشا بوقف أي حملات صحفية بتتكلم عن الموضوع ده، وهدد بالاعتقال وسحب تراخيص الجورنان لو تم النشر، ويمكن للسبب ده تم اتهام النحاس بعد كده بالفساد السياسي والمطالبة بمحاكمته زي ما قلنا لولا تدخل الرئيس نجيب. ولعل ده كان المسمار الأخير في نعش الملكية في مصر لما أطاح الجيش بالملك عام 52، محدش زعل عليه ولا ترحم على أيامه. لو عجبتك الحلقة وأضافت إلى معلوماتك التاريخية، ما تنساش تتابع قناتنا وتفعل التنبيهات علشان يوصلك كل جديد. تابع كمان حساباتنا على مواقع التواصل الاجتماعي واللي هتلاقوا لينكاتها تحت في الديسكريبشن. بنرحب دايما بمقترحاتكم وآرائكم ونستمتع بالرد عليها. استنونا في حلقة جديدة، وقال الراوي.